كل حدا بيعمل مصلحته يا اخوان. بعد ان شاء الله حفلة العقبة عنا، ما تنسوا السويد ونرويج، وعنا قرطاج تونس. يقبرني ربكم، بدنا ننبسط مع بعض. يا جماعة بتهون صدقا غنية. ليش أنا حابها كتير وبتعني لي كتير؟ لأنه بعرف قد إيه موسيقيا فيها جانب كتير جديد. لأنه خلص يعني من يا ليلو يا لعين وصبرا ووين وجيناك تقلدوا بما فيه الكفاية. بنقدم شيء يتقلد خلص، فهموني صح. في شوي صغيرة مش بيان كثير. تقريبا اغلب الحفلات تبعتنا sold out يعني، بس انه في اماكن صغيرة بعد. شو بتخبرونا؟ شو في اخبار حلوة؟ اشتقتوا لي قد ما اشتقت لكم؟ والله حاعمل حفلة بالعراق وحاعمل حفلة بليبيا، بس حفلة ليبيا شو وضعها؟ بالمبدأ حفلة ليبيا تأجلت هلا هذا الأربعاء. 99% حفلة ليبيا بسبب ما بعرف في ظروف بليبيا أدت لأنه تتأجل الحفلة، فغالبا حفلة ليبيا فقط تأجلت، باقي الحفلات مستمرة. وبتهو يا قلوب. مش قادر اسكت، علقانة براسي الغنية.